هلا والله يا جماعة. شو اليوم يا جماعة؟ اليوم جماعة آسف في الموسيقى السبارة الصراحة يعني، بس خلاص اليوم عشان امبارح كان عندي ظروف ومقدرتش انزلها، اليوم راح انزلها. يلا ترى انا حريف الفريق، عالية في الفريق. كيف الكلب؟ اخبارك؟ مش تهاوش معاي يا جماعة، سبقت له. الجماعة يا جماعة كثير أسرع، كثير أسرع، ناخذ كل الأسلحة. انت واحدة هذي كنت حبوها يا جماعة هذه الأغنية، انت واحدة هذي كنت. يا الله مدت وين هي كم واحدة نسلسل. عودة شو هذا؟ هي انا ابوها مرتين متت. انت واحدة الي كنت. طبعا يا جماعة بوعدكم 1000 مرة إذا هجيب كاميرا إن شاء الله بعد العيد، بعد العيد راح أجيب كاميرا.
تضخم ضخم. وينك وينك ها هسه تقفز فجأة تقفز. هذا الصوت هذا يا جماعة صوت الكلب. طخيت الأول بوم باستك. سوري سحبت الكهريك يلعب. انتي واحدة الي كنت أخذت السيارة يا جماعة. سفاح فرير. أقول لكم يا جماعة سفاح فرير مثل ما قلت لكم. حلقة أربعاء عادية وحلقة أربعاء تحليل والثانية وما أدراك الثانية. انت واحدة الي كنت في هناك واحد. أخذ فارس سفاح فرفير. شو سفاح فرفير؟ انت ما بتردوا. سفاح فرفير. ذخيرة بدنا كلمة كله ذخيرة. سيف طمر سيف راح اضبطها. خلينا نروح نجيب هذيك السيارة. سفاح فري فاير. حلقة تحليل يوم السبت وحلقة بالعكس حلقة فري فاير يوم الأربعاء وحلقة تحليل يوم حلقة فري فاير يوم السبت وحلقة تحليل يوم الأربعاء. خربت الدنيا. مش شرط فري فاير، ممكن ببجي، ممكن أومينج أس، ممكن لوردز موبايل. لوردز كانوا هيك يعني راح تكون حلقة ألعاب. ممكن سبوي عشان هيك شوف
نعبي دم يا جماعة، استنى بين نعبي دم. إيه انت واحدة إلي كنت ذخيرة شو بدنا احنا هاي؟ ذخيرة ما فيش ذخيرات. وين خلنا دخلنا واحد؟ وين فيش حدا؟ دخلنا واحد صح قدامي ولا وراي؟ انت ما بتستحي، انت ما بتستحي، قاعد تواجه سفاح الفري فاير، ما بتستحي انت. ايه شو هذا؟ مين بيستحي هذا يا جماعة؟ مين بيستحي؟ مين بيستحي هذا؟ كم سيارة صار في هنا؟ كم سيارة؟ ايه مين هذا؟ كان تخبيط هون في انا نلعب بدم. شو مش متأكد كان في واحد تخبي، وين راح؟ إذا شفتوه اكتبوا لنا بالتعليقات. أنا قاعد أدور بحالي. طب هسه خليني أهرب من السيف، خليني أهرب من السيف. خلنا نهرب من السيف، خلنا هوا. ها أخيرا كمان واحد يا جماعة، والله سهلين بوتات نوبات، فيش حدا قد تحدي يا أخي، فيش ولا واحد قد تحدي. شو هذا؟ نوبات بوتات سجنة. أنا بتوك بتت في هذاك، بتوك بتت. إيه خلاص سجناش. في واحدة إيه كانت جنايتكم صح؟ تقول جنايتكم بيه هو راح منزل فيديو قام ذاك الساعة
سكاي سبورت نزلوا فيديو فبرضه لأنه والله يعني صاروا كلهم واش خلينا حابين الخيط خامس كانه هو السادس واحد منهم. طائرة تقطر سحبت الذخيرة في الحج وصلني شغل ذخيرة بوتات زهقت الحق الحمد لله خلينا من الزوم يا جماعة. من الزوم بس ثواني فيلم كله زوم اسمعهم حصين نترك كافيين يا جماعة أنا الزوم
واحد. الحمد لله فزنا. هيك جماعة انتهت حلقتنا اليوم. تقدر تعمل لايك وشير وسبسكرايب. سلام. فزنا.